النهارده هنعمل وصفه من وصفات البتنجان. انا من عشاق البتنجان ومن اكتر الناس اللي بتحب تاكل البتنجان جدا، ولكن احنا ساعات بنزهق منه، مش عايزين ناكل مسقعه او عايزين ناكل بتنجان مقلي، بس عايزين ناكل حاجه مختلفه. النهارده هنعمل لفائف البتنجان المحشيه بالكفته، حاجه مطبوخه وفي نفس الوقت بتدخل الفرن تدفي في الجو اللي احنا فيه ده. الوجبه دي متكامله، فيها البروتينات، فيها الحديد، فيها كل حاجه. هنعمله بكميه دهون قليله جدا، نعملها بطريقه خفيفه قوي. عشاق البتنجان هتبسطوا جدا من الفيديو ده. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني، انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنبتدي اول حاجه بتجهيز البتنجان، بس قبل اي حاجه احنا محتاجين بتنجان يكون طويل زي ما انتم شايفين كده. قطعت الحته اللي تحت وهبتدي ان انا اقشر البتنجان من النص، يعني اديله شرطه كده من النص. انا بقطعه بس من النص، وبعد كده ببتدي اقطعه شرايح. احنا عاوزين الجوانب تبقى فيها القشر عشان خاطر تبقى ماسكه نفسها معانا واحنا بنلفها، ما تتبهدلش مننا وتتحول لمسقعه او بابا غنوج او اي حاجه من الحاجات المهروسه خالص دي. احنا عاوزين سمك الشرايح يبقى زي ما انتم شايفين كده. ما بين كل بتنجانه والتانيه انا بحطها في مصفى وبرش عليها رشه ملح علشان خاطر يبقى الملح فيه كله او في الطبقات كلها، ما يبقاش من فوق بس. تيجي ان انا اقلبه كده مع الملح. احنا عارفين ان احنا يا اما نحطه في ميه فيها ملح يا اما نرش عليه رشه ملح عشان خاطر ما يشربش زيت، حتى لو كنا هنشويه في الفرن، لانه كده كده احنا نديله يعني دهنه زيت. رصيته في صينيه وبعد كده هديله رشه او سبراي كده من الزيت. لو عندكم زيت بتدهنوه عادي بالزيت بفرشه او حاجه، ولكن لو عندكم السبراي اللي هو بتاع القلي او الشوي في الفرن دوت بتستخدموه. اديت له رشه وقلبته على الناحيه الثانيه، وانا مستخدمه اللي هو السبراي فيها زيت او زبده، بنرشها كده بتسهل علينا شويه بدل ما نقعد ندهن زيت. انا قلبته في الفرن كده تقلبتين، كل شويه كنت ببص عليه واقلبه، ولو محتاج رشه زيت بديله رشه زيت لحد لما لقيته ان هو طري وخلاص كده بقى مستوي وما بقاش شارب زيت ولا حاجه. دلوقتي بقى هنجهز الكفته بتاعتنا. عايزين من نص كيلو ل 750 جرام من اللحمه المفرومه اللي بيكون فيها نسبه دهن. انا نسبه الدهن اللي معايا دي 25%، يعني فيها دهن محترم. يعني هنحط عليها البهارات، بابريكا وفلفل اسود وبهارات اللحمه او بهارات مشكله او البهارات السبعه، اي نوع من انواع بقى البهارات. لو مش متوفر عندكم بهارات اللحمه، معلقه متوسطه من البابريكا والفلفل الاسود، والبهارات اللي هي بتاعه اللحمه او البهارات المشكله عايزين معلقه كبيره منها. هحط كمان معلقه كبيره من البصل الباودر، وده بديل للبصله المبشوره، لان انا ما كنتش عايزه احط بصل على الكفته علشان خاطر انا عندي مشكله في القولون، ولكن انتم ممكن تحطوا بصلايه مفرومه بالميه بتاعتها عادي جدا. 5 معالق كبيرة من البقدونس المفروم ناعم، ورق فقط بدون عيدان. وهنحط بقى الملح، واعملوا حسابكم ان احنا بنحط ملح على البتنجان وبنحط ملح على الصلصة، فما نملحش قوي. كل حاجة فيهم تبقى ملحها هادي عشان خاطر الملح ما يزيدش مننا في الاخر. والكفته بقى اهم حاجه فيها انها تتعجن كويس جدا. انا اصلا جايباها من الجزار مفرومه فرم ناعم، وفي نفس الوقت انا بقى بعجنها كويس قوي لان هو فرمها لي يعني وش واحد او مره واحده، فمن غير ما يفرمها كذا مره انا بعجنها بايدي كويس. تستمروا بقى في العجن. بصوا انا قطعت وكملت عجن على فكره لحد لما تحسوا ان هي مسكت نفسها كده معاكم. وبعد كده بصبعها، بس بنعمل حسابنا ان احنا نصبعها بسمك مناسب وبطول مناسب لانها بتكش بعد كده لما بنيجي نشوحها. وفي طاسه يفضل تكون غير لاصقه حطيت معلقه من الزيت وحطيت الكفته، وهبتدي ان انا اشوحها واسويها يعني نص سوا تقريبا. بحطها على النار، ما بحبش ان انا اقلبها على طول عشان خاطر ما تتبهدلش او ما تفكش من بعضها. لو الدهون اللي فيها قليله ممكن تفك، ولكن هي كانت الدهون اللي فيها كويسه وممتازه، فبديها هزه كده. وانا متعوده دايما ان انا اعمل الكفته بالطريقه دي، ان انا لما احب اشوحها على النار ما بقلبهاش قوي، يعني بديها الاول الصدمه الاولانيه تمسك نفسها كده، وبعد كده ابتدي انا اقلب فيها، وده افضل حاجه عشان خاطر ما تتبهدلش يعني. وبعد كده اول ما تاخد لون من جميع الجوانب بغطيها وبسيبها تقريبا 10 دقايق على نار هاديه علشان خاطر البخار يسويها شويه ويخليها مستويه الى حد ما. لما تدخل الفرن تكمل سوا. وبعد لما بتتشوح وتاخد لون حلو من بره واحس انها استوت تقريبا يعني 50-60% كده، بشيلها وبطلعها على ورق مطبخ علشان خاطر لو فيها اي دهون برضو تنزل. البتنجان اتشوى، انا قلبته في الفرن كده تقلبتين، كل شويه كنت ببص عليه واقلبه، ولو محتاج رشه زيت بديله رشه زيت لحد لما لقيته ان هو طري وخلاص كده بقى مستوي وما بقاش شارب زيت ولا حاجه. نحط الكفتايه فيه زي ما انتم شايفين كده ونلفه حواليها. يعني احنا بنحشي، واحنا اكتر ناس بنحب نحشي متعودين على اللف والحشو. يعني ما حدش يقول لي ايه ده ان لسه هنلف، لا احنا بنلف محاشي كتير بقى، فبلاش الحركات دي. لو عايزين تحطوا نص كفتايه بس جوه مفيش مشكله، مش لازم تحشوا يعني الكفتايه كامله، ممكن تخلوها اقتصاديه اكتر او توفروا اكتر ان انتوا تحطوا نص كفتايه، يعني تقسموها من النص وتحشوا ويبقى يعمل معاكم كميه اكبر يعني.
انا عملت الاطراف كفتايه كامله، واللي في النص عملت نص كفتايه لان الكميه كانت اوكي كده بالنسبه لي، ولكن ممكن تخلوا كل الكميه نص كفتايه. دلوقتي بقى هنجهز التسبيكه بتاعتنا. هنحتاج تقريبا 3 معالق كبيره من الزيت. هنحط عليها بصلايه متوسطه متقطعه تقطيع ناعم، اديلها تقليبه، وبعد كده بحط عليها واحده فلفل رومي برضو متقطعه تقطيع ناعم. ممكن تحطوا فلفل حامي، وممكن تلغوا الفلفل الرومي خالص لو مش بتحبوها، مش عايزين يبقى في طعم فلفل رومي في الاكل. اول ما يبتدوا يتبالوا كده بحط عليهم كوبايتين من عصير الطماطم، يعني طماطم مضروبه في الخلاط عادي، 4 طماطميات مضروبين في الخلاط. خففت بشويه ميه عشان انا مستخدمه عصير طماطم جاهز، ما ضربتش طماطم عشان كده لونه احمر زياده، عشان ما حدش يحس يعني ان هو الطماطم حمراء ولا حاجه، لا هو الجاهز بيبقى كده. ونحط عليهم البهارات بقى، معلقه كبيره من البابريكا، معلقه كبيره من الفلفل الاسود، معلقه متوسطه من الزعتر، وهنملح. طبعا تاخدوا بالكم برضو زي ما قلت الملح مبقاش زياده قوي عشان كل حاجه عليها ملح. اديت لهم تقليبه وهسيبهم يتسبكوا على خفيف، يعني ياخدوا غلوه بس كده لمده 3-4 دقايق مش اكتر من كده، عشان بعد كده هندخل الفرن وكده كده هيتسبك في الفرن فمبقاش تقيل زياده. وحطيت بقى التسبيكه اللي انا عملتها دهيت على البتنجان وهندخلها الفرن. الفرن متسخن من قبل كده، هنحطها في النص على الشبكه على درجه حراره 200 او 220، من 200 ل 220. هنسيبها في الفرن تقريبا نص ساعه. احنا عاوزين الكفته تستوي، يعني البتنجان اوريدي مستوي، الصلصه اوريدي هتتسبك في خلال النص ساعه دي، ولكن اهم حاجه ان الكفته تكون مستويه تمام. انا بقى زودت عليها، حطيت عليها اضافه ان انا احط عليها يعني جبنه موتزاريلا، فطلعتها كده بعد ما استوت وبقى تمام. حطيت عليها شويه كده من الجبنه الموتزاريلا. الجبنه الموتزاريلا اللي انا مستخدماها دي جبنه فريش، جايباها قطعه على بعضها طريه كده، وبقطعها انا او ببشرها انا عشان تمط وتبقى مطتها كويسه. وبعد كده رجعتها الفرن بس 5 دقايق الجبنه تسيح، وبس كده بقت جاهزه معانا. مش عايزه اقول لكم يعني الريحه، الطعم، الشكل، هي حلوه في التقديم. حتى لو عندنا ضيوف كل واحد ياخد له وحدتين كده، وكل واحده جواها كفتايه او نص كفتايه زي ما انتوا عايزين. طعمها رهيب. البتنجان مع الكفته الاثنين دولت مع بعض كده خليط رائع. انا بحب البتنجان فبالتالي اي حاجه جنبه انا هحبها. انا قدمتها مع الرز بالشعريه. عملت معاكم رز كتير قبل كده، لو عايزين طريقه الرز بالشعريه اللي هو بيبقى شعريه لونها بامبا فاتح كده قولوا لي اعملها لكم في فيديو لوحده. انا بحب الشعريه تبقى متحمره زياده، وبحب الشعريه تبقى كتير في الرز زي عمر الشريف كده. بصوا يعني الوجبه دي بالنسبه لي انا خلاص كده، انا مش عايزه حاجه تانية من الدنيا وبس كده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفات اللي رايكم فيها، ونزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه فيديو جديد.